السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. الله. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. الله ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر. الله ما شاء الله. لنفد البحر قبل أن أحسنت.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس ما شاء الله عزيز خالد ما شاء الله جنات الفردوس نزلا خالدين فيها خالدين فيها لا يبغون عنها الله قل لو كان البحر كلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ما شاء الله أحسنت يا شيخ الله عزيز خالد حياك الله بارك الله في عمرك بارك الله في صوتك يا شيخ قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي صلى الله عليه وسلم قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي ما شاء الله قل إنما أنا بشر اللهم عزيز خالد حياك الله بارك الله في صوتك يا شيخ بارك الله في صوتك قل إنما ما شاء الله قل إنما أنا بشر صلى الله عليه وسلم قل إنما أنا بشر يوحى إلي
الله. قل إنما أنا بشر مثلكم ما شاء الله. اللهم بارك. والله جميل، أحسنت. والله جميل، الله ما شاء الله ما شاء الله. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل الله ما شاء الله. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ما شاء الله. فمن كان فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن أحسنت يا شيخ أحسنت. ما شاء الله بارك الله في صوتك. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ أحسنت. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. اللهم زد فريد. حياك الله. بارك الله في صوتك يا شيخ. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه بسم الله الرحمن الرحيم. ذكر رحمة ربك
بارك الله. ما شاء الله يا شيخ، أحسنت أحسنت. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت أحسنت. ذكر رحمة ربك عبده ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. الله الله. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا واشتعل الرأس وكانت امرأتي عاقرا فهب لي وليا أحسنت يا شيخ أحسنت. بارك الله. اللهم زد فريدك. حياك الله. بارك الله في صوتك يا شيخ. ما شاء الله جميل. وكانت امرأتي عاقرا فهب لي
ما شاء الله. أحسنت أحسنت أحسنت. نبشرك بغلام يحيى لم نجعل له من قبل سميا بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك الذي أنقض ورفعنا لك ذكرك. أحسنت ما شاء الله ما شاء الله. ووضعنا فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. مولانا صل وسلم دائما أبدا
كلهم مولاي أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد طيب الأقوال والكلم محمد خير من يمشي على قدمه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله أوحى إليه حين كمله الله أوحى إليه حين كمله آمين وحي بذكر منه أنزله وبالغمامة أن سار ظلاله وللشفاعة يوم الحشر آمله فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرض عنه ناطقا بالفم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من غرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم بجاه من بيته في طيبة الحرم واسمعه اللهم صل